شنو هي l'idée نتاع الندوة هذه؟ L'idée, c'est كيفاش عبد s'est engagé في ال champ public, que ce soit معناها في ال syndicat d'étudiants ولا que ce soit في السياسة ولا que ce soit في الريف، يجي يحكي l'expérience نتاع un jeune tunisien ساهم، il a participé ومارس حقوقه. ما نحبوش معناها تحكيوا لنا خرافات معناها وحكايات نعرفوهم، معناها ثم ما نعرفش قداش من ندوه باش الناس معناها يتقابلوا فيهم باش يحكيوا معناها حكاياتهم. نحبوا نفهموا كيفاش مواطن تونسي معناها كان معناها قاعد على ال fauteuil نتاعو يتفرج في التلفزه، يتفرج في TV7، يقول لك انا معناها التلفزة هذه كرهتها وهذا النظام هذا كرهته والظلم هذا انا كرهته، كيفاش معناها يخرج من داره وكيفاش معناها يمارس الواجب معناها كمواطن معناها في ال champ public. وهذاك هو السؤال.